السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيان؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وفي صحة جيدة يا رب العالمين. فيديو جديد في القناة. شكرا شكرا بزاف على الدعم ديالكم. مرحبا بالناس اللي دخلوا جداد، مرحبا 100,000 مرحبا، وحتى الناس اللي déjà كانوا في القناة حتى نتوما كنقول لكم مرحبا 100,000 مرحبا. نبداو على بركة الله. اللي باقي ما دارش like يهبط يدير like. هذا الفيديو هذا فيه مفاجآت وفيه عروض اللي غزاله بزاف. اللي باقي ما شاركش يشترك، مازال جاي الفيديوهات. ابتداء من 30 درهم غادي تهلاي في راسك. الناس اللي كيسولوا على ال déodorant، معطرات ديال الجو والعطور، بطبيعة الحال اي حاجة كنشاركها معكم كنقول لكم الثمن ديالها. الناس اللي كيتواصلوا معايا في الخاص كيقولوا لي مليكة بشحال هادي وبشحال هادي، راه اي حاجة كنحطها لكم راني كنقول لكم الثمن ديالها. نبداو على بركة الله. بزاف الناس اللي سولوني البارح: مليكة واش ما عندكش فيلوس؟ فيلوس راها كاينه، موجوده، كاينه roseau، كاينه الموف وكاين السوداء ديالها، ثلاثة بهم راهم متوفرين في المحل. الثمن ديالهم 130 درهم من شركة ديال Maison الهمبره. الناس اللي كيحماقوا على العطور اللي تيكونوا شوية حلوين، ننصحك بهذا العطر هذا، حاليا راه متوفر في المحل. حتى انا الابيض البديلة ديال Baccarat Rouge حتى هو راه متوفر، والثمن ديالهم 130 درهم البنات. بالنسبة للفيلوس فهي رجال ونساء، هي من البدائل ديال العطور niche، شي حاجة اللي هي غزاله. ومن الناس اللي كيحماقوا على العطور الحلوين ننصحكم هذا العطر، حيت البارح في التعاليق شحال من وحده كتبت لي واش ما عندكش عطر ديال فيلوس، هو راه موجود 100 mille. ندوزو لحاجة واحدة اخرى. البنات اللي سولوا على عطر ديال مزاجي حتى هو راه متوفر، البديل ديال العطر ديال ايلي صعب Royal من شركة ديال لطافه. عطر مزاجي كيجي في هذا الشكل هذا، العلامة ديال الشركه، العلامة المائيه، فيه حتى هو 100 mille. الناس اللي ما كيبغوش رويحات قاصحين ما ننصحكمش بهذا العطر هذا، حيت هذا العطر هذا شوية قاصح، ولكن راه عليه اقبال واخا صيف، كاين بنات الحاليين كيسولوا عليه. عطور ديال الشعر تما متوفرين، ان شاء الله الفيديو الجاي نقدر نشارك معكم عطور ديال الشعر. ما داخلينش العطور بحال اميرات العربيه، راه داخلين في العطور ديال الشعر خالص سعودي، اغلبية غير ديال العود. بالنسبة المزاجي l'emballage كيجي على هذا الشكل هذا. اللي الناس اللي عندهم الي صعب Royal بلا ما تاخذوه، حيت راه فحالو فحال الي صعب Royal في الريحة كيف ما كتشوفوا. الثمن ديال مزاجي 130 درهم. بالنسبة للدراري، الناس اللي سولوا على القناص البديلة ديال Versace Eros راها متوفرة في المحل. الدراري اللي باغيين ريحه تكون خفيفة وديال الصيف من شركة ديال ارض الزعفران، ننصحكم بهذا العطر هذا، العلامة المائيه، والثمن ديال القناص 130 درهم. الناس اللي غيقولوا لي مليكة فينا من العطر ديال 120، هاني جاياكم، انا نشارك معاكم كلشي. عطر القناص البديل ديال فيرزاتشي من شركة ديال ارض الزعفران 130 درهم. الناس اللي غيسولوني على العطور ديال 120 درهم، الناس اللي كيبغيو بديله ديال My Way، ها هي راه متوفرة من شركة ديال Maison الهمبره، هي La Voix كيف ما كتشوفوا. هذه déjà حليتها معكم وعاودنا حليناها، وحاليا داخله ب quantité قليله. اللي باغي البديلة ديال My Way La Voix ها هي راه متوفرة في المحل، فيها 100 mille من الشركة ديال Maison الهمبره، 120 درهم. ندوزو لحاجة واحدة اخرى، ندوزو للجديد. كاينه استريلا فيها 100 mille، حتى هي للنساء، وعطر اللي صيفي وخفيف من الشركة ديال Fragrance World، العلامة المائيه، والثمن ديالها 120 درهم. هذه من العطور الاولين اللي يلاه دخلوا. انا غادي نشارك معكم شنو دخل وترقبوا الجديد. اختي غدا غيدخل الجديد غدا. الناس اللي غيجيو عندي غدا السبت، غدا الصباح راه المحل غادي يكون مسدود، حيت عندي الغرض وعندي سلعه ضروري خاصني نمشي نجيبها، يعني ما غاديش نكون في الصباح في المحل حتى العشية ان شاء الله. هاني قلتها لكم. الناس اللي باغيين شي حاجة زوينه، عطر صيفي، شوفوا l'emballage كي داير، عطر غزال، l'emballage ديالو خطير البنات. هذا يلاه دخل من الشركة ديال Fragrance World، ريحته ما شاء الله، déjà شميتو وانا غنشمو معاكم، ريحه غزاله. الناس اللي كيتيقوا في الذوق ديالي، استريلا من افخم العطور ديال Fragrance World، شي حاجة اللي هي غزاله، والثمن تخفيض 120 درهم، 120 درهم. الجديد البنات، ندوزو البديلة ديال فالنتينو. الناس اللي كيسولوا على La Vita، البديلة ديال فالنتينو ها هي راها متوفرة في المحل من شركة ديال Maison الهمبرا، العلامة المائية بطبيعة الحال، ديما كنوريها لكم. ها هي اختي، بغيتي عطر خفيف صيفي ننصحك بهذا العطر La Vita، البديلة ديال العطر ديال فالنتينو، متوفر في المحل 120 درهم. ايه 120 درهم. الناس اللي غيسولوا على عطر ديال سكينه، سكينة ما بقاش، تباعت كلها. ايمان باقيين فيها زوج ديال الحبات، اما سكينة راه تباعت كلها. ان شاء الله غير تعاود تدخل غادي نشاركها معكم. الناس اللي كيسولوا على العطر ديال اونيرو eau de parfum، العطور كلهم eau de parfum، حتى هي راه فيها 100 ml والثمن ديالها 120 درهم من الشركة ديال Fragrance World، العلامة المائية كيف ما كتشوفوا. هذه انا غادي نخليكم البديلة ديالها، واخا ملي كنخليكم كل عطر البديل ديالو الفيديو كياخذ ليا وقت طويل باش يتلونسا، ولكن ماشي مشكل على داك اللايكات اللي كتخليو وداك الدعم اللي كديروا. انا غادي نخليكم البديل ديالو هنايا في الجنب باش تعرفوه، حيت هذا اول مرة غادي يدخل، ماشي غير عندي المحل، اول مرة غادي يدخل واقيلا للمغرب. ها انتم، ها l'emballage ديالو، شوفي l'emballage كي داير، عطر غزال، عطر غزال، وحتى هو من شركة ديال Fragrance World. كيجي على هذا الشكل هذا l'emballage ديالو كيف ما كتشوفوا، كتجي مطبوعة الاسم ديال Fragrance World هنايا، وها l'emballage ديالو. ريحته ما شاء الله غزاله، وال packaging ديالو خطير، وريحه حتى هي صيفيه. الناس اللي باغيين شي حاجة صيفية وشي حاجة ديال هذا الوقت، ريحته غزاله وريحته صيفية. اللي كيتيقوا في الذوق ديالي، عطر هذا ديال اونيرو، ريحه صيفيه، الثمن ديالو 120 درهم. البنات اللي سولوني على l'Impression 3، ماشي 2 ولا 1، هذه 3 راه هي موجودة حاليا في المحل من شركة ديال Maison الهمبرا، العلامة الشركه، العلامة المائيه، الثمن ديالها 130 درهم. بدائل من البدائل ديال Dolce Gabbana، غنخليكم حتى هي البديلة ديالتها، الثمن ديالها 130 درهم. الناس اللي كيبغيو العود ولكن ماشي داك العود القاصح، داك العود الخفيف، كنقدم لكم هذا العطر هذا Simply Oud، حتى هو راه ريحه غزاله و l'emballage ديالو خطير. انا غادي نفتحو معكم تشوفوا l'emballage كي داير، من الشركة ديال لطافة، العلامة المائيه، والثمن ديالو 130 درهم في العوض ديال 180. البنات، هذا كان 180 درهم، حاليا 130 درهم، وحتى هو يلاه دخل وقلت غادي نشاركو معكم بطبيعة الحال. وكيف ما قلت لكم، غدا ان شاء الله راه غادي يدخل جديد. شحال من عطر كنتو كتسناو، غدا ان شاء الله غادي يدخل باثمنه جد جد مناسبه، كيف ما معودينكم ديما في المحل، اثمنه جد مناسبه. شوفوا l'emballage كي داير ديال هذا العطر هذا، شوفي اختي l'emballage كي داير. هذا تا راه كيمشي رجال ونساء باش تكونوا عارفين، من الشركة ديال لطافه. ها l'emballage ديالو، الشكل ديالو غزال، كتجي فيه هادي بلاستيك ولكن كتبان بحال شكل العود كيف ما قلت لكم. هادي معدن، l'emballage ديالها خطير، الثمن ديالها 130 درهم، رجال ونساء. ندوزو لحاجة واحدة اخرى باش ما يجيش الفيديو طويل. البنات اللي باقيين كيسولوا على عطر ديليلا، البديل ديال عطر ديلينا راه متوفر حتى هو في المحل من الشركة ديال Maison الهمبرا، العلامة الشركه، العلامة المائيه، والثمن ديال ديليلا 120 درهم. هو بديل ديال العطر ديال ديلينا، الناس اللي كيبغيو الريحة ديال الورد، ريحه صيفية بامتياز، ها هو راه متوفر في المحل، ثمن 120 درهم. اختي ندوزو الرغبه، الدراري اللي كانوا كيسولوا على رغبه، ها هي راه متوفرة في المحل حاليا للرجال. هذه راها رغبة ديال الرجال ماشي د النساء، من الشركة ديال لطافه، فيها حتى هي 100 ml، العلامة ديال الشركه. الناس اللي ما كيبغيوش ديك الريحة ديال العود قاصحة ولكن عطر رجالي 100%. ملي كتحيدوا ال packaging الاول كيجيكم l'emballage على هذا الشكل هذا، والثمن ديالها 130 درهم. رغبة ديال الرجال، كتجي معاها déodorant ديالها كيف ما كتشوفوا. كل مرة شنو كتلقاو، تقدروا تلقاو هذه رغبة في هذا الشكل، تقدروا تلقاو خالص عودي، ال déodorant كل مرة كيصيفطوا لكم الشكل. المهم بالنسبة للعطر ديال الرغبة كيجي على هذا l'emballage هذا، الثمن ديالو 130 درهم. ندوزو المهره اللي هي رجال ونساء، والثمن ديالها حتى هي 130 درهم، باقا كاينه متوفرة في المحل، اللي بغاتها مرحبا و100 الف مرحبا. كيف ما كتشوفوا، العلامة الشركه، العلامة المائيه، ال packaging ديالها خطيرة البنات، والثمن ديالها 130 درهم. ها انت يا اختي، ها l'emballage ديالها، شوفي l'emballage كي داير، شوفي العطر كي داير. عطر شوية قاصح ولكن راه عليه اقبال اختي. راه كيف ما تنقول لكم، العطور كله والذوق ديالو، بزاف الناس كيوصيوني عليه وتيسولوني عليه. حاليا ها هو راه متوفر. كيف ما تنقول لكم، اي حاجة دخلت غادي نشاركها معكم في فيديو. راه مهره 130 درهم. البنات، نقدم لكم هذا العطر هذا Fou d'amour، اللهم امين. بالنسبة للعطر هذا Fou d'amour، هو متوفر من شركة ديال Fragrance World، حتى هو فيه 90 ml. البنات، هذا فيه 90 ml، كيجي على هذا الشكل، ملي كتحلوه كيجي غزال وفيه واحد السنيسيلات هابطين. انا غادي نشارك معكم l'emballage ديالو. انا غادي نشارك معكم l'emballage ديالو. شوفوا من الداخل كيفاش كيجي. الناس اللي كيحماقوا على الريحة ديال الورد، ريحه حلوة وديال الورد، ننصحكم تاخذوا هذا العطر هذا. يلاه دخل، الثمن ديالو 150 درهم. ها انت يا اختي، انا نقلبها لكم، هاي كانت مقلوبه. ها هي l'emballage خطير. العريسات اللي باغيين شي حاجة هماويه في الحطه وفي نفس الوقت الثمن مناسب، ننصحكم بهذا. الثمن ديالو 150 درهم. كاين هذا اللون هذا اللي وريتكم دابا، وكاين في هذا الشكل هذا، بزوج بيهم ديال الورد. الناس اللي كيبغيو ريحه ديال الورد، ريحه شوية حلوه، نصحكم بهذا العطر هذا، 150 درهم، متوفر في المحل. راه تخفيض البنات بهذا الثمن باش تكونوا عارفين. ندوزو العندليب بشكل l'emballage جديد و l'emballage الاول اللي كان déjà معروف عند كل شيء. هذا باقي ما تلونصاش، هذا جديد، تنقول لكم جديد جديد. الا رديتي البال باقي ما ملونصي في حتى شي بلاصة واحدة اخرى. الثمن ديالهم 130 درهم. عندليب الاولى هذه الجديدة عفوا من الشركة ديال اصداف. اصداف راها تابعه الشركة ديال لطافة العلامة المائيه، فيها 100 ml والثمن ديالها 130 درهم. ومن الداخل ها كيفاش كيجي اختي l'emballage ديالها. الناس اللي باغي ريحه ديال الورد، ريحه الصيف، déjà راه كاتبين فيها هي عندليب فلورا. الناس اللي باغيين ريحه ديال الورد، ريحه ديال الصيف، اختي شوفي راه جاتني مع اللبسه هي هذيك، داكشي الموف مع ال dégradé ديال الموف. عندليب فلورا 130 درهم. وكاينه الا هذه اللي déjà معروفة في السوق ومطليه، حتى هي راه متوفرة في المحل، 130 درهم البنات. عندليب بغيتي فلورا جديده، بغيتي القديمه، بزوج بهم متوفرين في المحل. حتى هذه راه ريحتها زوينه. هذه باش نقربكم منها، هذه الريحة ديال Scandal مع Miss Dior، مزيج ما بيناتهم كيعطيونا اختي عندليب هذه اللي معروفة في السوق، 130 درهم. ندوزو دابا ال déodorant ديال الجسم، نوريكم الشكالات اللي كاينين حاليا متوفرين في المحل. اول وحده كاينه انا الابيض، اما هادو بالنسبة للحجم الكبير غنذكر لكم الحجم الكبير اللي كاين. كاينه يارا 50 درهم، فخر اللطافه الذهبية 50 درهم، انا الابيض الحمراء 50 درهم، بديع العود كاينه، خالي سعودي، رمز اللطافه، انا الابيض الحمراء والبيضاء، كلهم 50 درهم الحجم الكبير. الحجم الصغير اللي كيسولوا عليه الناس بزاف، كاينه انا الابيض الحمراء، الثمن ديالها 30 درهم، بالنسبة لل ml فيها 200 ml. كاينه مايار 30 درهم، كاينه رغبة 30 درهم البنات، وكاينه بديع العود البنفسجية 30 درهم. هادو يا البنات هادو الصغار 30 درهم. اللي داخلين في الصغار داخلين هما هاد الشكل اللي وريتكم دابا. بالنسبة لملطف الجو، اول شكل اللي هو قمة فيه 300 ml. هادو البنات ماشي معطر، هادو ملطف الجو، يعني كل مرة ترشي لك شي شويه. الثمن ديال ملطف الجو 30 درهم. بالنسبة لرغبه 30 درهم، بالنسبة لعود مود 30 درهم. وبالنسبة لي ما باغياش شي حاجة فيها ريحه ديال العود ولا هذا فيها ريحه الورد، ننصحك بوشواشه 30 درهم. هادو الكبارين، ملطف الجو 30 درهم و déodorant ديال الجسم 30 درهم، واللي بغات الحجم الكبير ديال هادو 50 درهم. اللي ذكرت لكم هما اللي كاينين. هكا كيكون تسالى الفيديو. كنتمنى الفيديو يكون خفيف ظريف عليكم. اللي باقي ما دارتش like تهبط دابا دير like، فقسوا لي اختي الاعداء وديروا لي like. واللي باقي ما اشتركش في القناة اشترك في القناة باش ديما يوصلكم جديد. وغدا ان شاء الله غادي تدخل السلعه، وانا قلت لكم فيديو، الناس اللي غيجيو عندي غدا في الصباح راه ما غاديش يكون المحل مفتوح، راه عندي غير ضروري خاصني ندير بلاصة نمشي نجيب السلعة ونجي. يعني غدا الصباح ان شاء الله المحل راه مسدود حتى لمن مور العصر ان شاء الله. اللي بغى يجي مرحبا ومية الف مرحبا. العطور اللي ذكرت لكم لطافة بريط راه هما موجودين. القايم سيلفر بقاو فيها تقريبا غير شي جوج حبات، هذيك حسبوها بحال كملات. عطور ديال جي باريس نساء ورجال غدا ان شاء الله غيتوفروا. عطور ديال ارماف، الجديد ديال Maison همبرا والجديد ديال Fragrance World، كيف ما معوداكم ديما ديما السباقه الجديد. واي حاجة دخلت المغرب، اش غادي نقول لكم، اول وحده كنشاركها معكم. ماشي عاد 4 سنين هادي وحنا خدامين مع بعضياتنا. وكنقول لكم مرحبا بالناس اللي déjà كانوا في القناه، ومرحبا بالناس الجداد حتى نتوما، تنقول لكم مرحبا ومية الف مرحبا. ترقبوا الفيديو القادم ان شاء الله. خليتكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.